Yo خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم في هذا الفيديو نشوفوا يعني كيفاش تزيد هرمون التستوستيرون اللي هو هرمون الذكوره. خمسة ديال الاشياء ضروري يزيدوا لك هرمون التستوستيرون بشكل طبيعي. خليكم مع les vidéos. المهم خوتي، بالنسبة لاول شيء لزيادة هرمون التستوستيرون هو هرمون الذكوره، اول شيء هو الاكل الصحي، حيتاش بالنسبة للاكل الصحي يعني كيخلي هرمون التستوستيرون ديالك ديما طالع، ويكون الاكل الصحي يكون فيه واحد ال balance، ماشي نهار تاكل اكل صحي ايامات الاخرين ال fast food، لا، يعني يوميا الاكل الصحي، تحاول تدخل الدهون الصحية الكافيه اللي كاينه في زيت العود، كاينه في الفواكه الجافه. بالنسبة للبروتينات راه كيتواجدوا في البيض، في اللحوم، الدجاج، السمك. بالنسبة للكربوهيدرات يعني كتحاول تجيبها من الروز، من الخبز ديال الزرع complet. المهم هذا هو الاكل الصحي، يكون متنوع. بالنسبة لرقم جوج، النوم. النوم ضروري ضروري اخويا، تحاول تاخذ 8 السوايع، 7، ما بين 7 و 8 السوايع ضروري. ما تقول لياش النعاس الليل راه هو فين ترفع فيه الهرمون ديال التستوستيرون، حيت دابا ال body راه داير بحال شي ماكينه، ملي كتجي النعاس كتطفى والهرمونات عاد كيبداو يخدموا. علاش كتبقاي النهار كله الخدمة، الهواء موسخه ديال الطوموبيل، يعني الدماغ والذات ما كترتاحش حتى النعاس، عاد كتطفى، كيتقادوا الهرمونات، كيخدم الهرمون ديال التستوستيرون وكيطلع بزاف، كيوصل ال pic ديالو في النعاس. الشيء الثالث وهو stress. ضروري خصك تنقص من ال stress، حيت ال stress كيطلع الاستروجين، والاستروجين هو واحد الهرمون عند النساء اللي هو الضد ديال الرجال ديال التستوستيرون، وهذا واحد المشكل. طلع لك هرمون ديال الاستروجين يتزادوا لك ال fat، الكرشه، الدله. الا شفتي الراجل يعني عنده الكرش قدها، راه عارف بان الاستروجين عنده طالع. وكما كتشوف راه سبحان الله عز وجل فرق يعني ما بين الهرمون ديال الاستروجين عطاه للمراة وعطاه التستوستيرون عطاه للذكر. علاش؟ واحد السبب، الذكر راه خصو يكون يعني قوي. علاش؟ كيكون هو اللي كي protecter الجنس اللطيف، ويعني راه هو اللي راكم عارفين يعني التوالد كذا، يعني ديما الراجل يعني خص يكون يعني هرمون التستوستيرون طالع مزيانه للحياة الزوجية ديالو، الولاد ديالو كيخرجوا في صحة جيده. ما عيناش باش نخرجوا على الموضوع. بالنسبة للرقم 4 وهي الرياضه. الرياضة ضروري باش انك كتطلع لك التستوستيرون فاش كتريني. عندك الرياضه، اي رياضة مزيانه، ماشي ضروري ال bodybuilding، calisthenics، السباحه، كره القدم، ملاكمه، ال boxing حتى هي ناضيه. ال boxing ممكن تريني ال boxe، الصراحة كيفاش يديني النعاس بالليل ملي كنتريني ال séance ديال ال boxe، لا ما كيديني النعاس، كيطلع لي الهرمون الدماغ ديال التيستو ديال الادرينالين. بالنسبة للرقم 5 وهو vitamine D، يعني الشمس. ضروري تتعرض اخويا لاشعه الشمس. تبقى بنادم خدام داير بحال شي فار محشي في البلاصة ديال الخدمة ديالو، ما كضرب ولا شمس لا والو، كيخرج حتى الليل. vitamine D راه موجود عندنا في المغرب حنايا، يعني راه عندنا الشمس الله فابور. جلس واحد نص ساعة او ساعه، ساعة كافيه، كيتغدى الجسم ديالك على كتعطيك سيمانه. يعني تعرضتي لاشعاع الشمس، تخيل معايا ساعة كتاخذ سيمانه ديال vitamine D فابور for free peace. المهم كان هذا هو الفيديو على كيفاش يعني تزيد من هرمون التستوستيرون بطريقة طبيعية naturelle، وغادي تشوف واحد التطور، واحد ال performance في الحياة ديالك. ضروري راه هرمون التستوستيرون كيزيدك في القدرة الجنسيه، يعني كيعاونك في الحياة بصفة عامه. المهم ولا بغيتو يعني كيفاش تريني الفخاد، حتى هو راه عنده علاقة كبيرة بهرمون التستوستيرون. بالنسبة للفخاد نخلي لكم الفيديو ديالو، ها هو هنايا، خلو تفرجوا له. ضروري كيفاش تطلع الفخاد بدون معدات، فقط تمارين وزن الجسم. Let's go. Remember, your health is the real wealth. See you in another one. Peace out.